أهلا وسهلا فيكم مرة تانية. إذا ما تابعتوا الجزء الأول اضغطوا على الرابط اللي بيطلعلكم بصندوق الوصف لحتى تشوفوا الجزء الأول تشوفوا كيف وصلنا لهون، وتابعوا معنا برسم البورتريه بألوان الأكريليك. برسم بالتفاصيل أكثر وبحدد فيها بزيادة. بستعمل فرشاة رفيعة للتفاصيل وبدقق كتير بالموديل أو بالصورة اللي معي لحتى أشوف كل التفاصيل الممكنة اللي ممكن أرسمها. استعملت لون خمري لحتى أشد اللون أكثر بالظلال أكثر بشوي. هذا اللون أنا ما فرجيتكم إياه بس هو موجود من مثلث الألوان. بضيف البلاشر أو هو حمار الخدود. طبعا حطيت اللون الخمري وشوي من اللون البشر الغامق مع المي بحيث إني أقدر أنشره أكثر على الوجه أو أتحكم فيه. طبعا الطبقة اللي أسفلها ناشفة تماما. الأكريليك بنشف بدقائق بالجو المعتدل، والرسمة يمكن أخذت نص ساعة لحد الآن. حاليا كل خط بالتفاصيل هو خط جدا مهم ظاهر عندي، لذلك بكون حذرة فيه قدر المستطاع. للأسف ما كان التصوير شغال لما رسمت العين اللي على يمين اللي هي عينها الشمال، لكن أنا استعملت اللون الأسود بشكل خفيف لحتى أرسم البؤبؤ. وحاليا بضيف نقاط بيضاء اللي هي زي نقاط الإضاءة الرئيسية في الوجه، بحاول كمان أحطها داخل الليمون. الخط الأبيض اللي على الذقن من جهة الشمال هذا بيكون انعكاس للإضاءة بشكل عام حواليها، بس هاي المنطقة تعتبر منطقة ظل. استعملت نفس اللون اللي استعملته في الخلفية اللي هو أبل جرين لحتى ألون عيونها. طبعا بحب ألون بالعيون أول، بعدين بصير نعطي العيون تفاصيلها. وبستعمل الفرشاي البلاستيك اللي هي الفرشاة الرخيصة لحتى أرسم فيها الشعر. استعملت هاي الفرشاي بالذات لأنها بتعطي خطوط، لأنها شبه ناشفة. حاولت ما أبللها كتير. إذا لاحظتوا بإني مسحت طرف الفرشاي على قطعة الخشب اللي برسم عليها. بحاول أعطي ظلال أو كمان حجم للشعر بنفس الفرشاي وبدمج بحيث يبين كأنه الشعر متداخل مش كتلة واحدة وبس. دائما الظل والنور بعطي لأي شكل أنا برسمه ترسيم، كأنه ثلاثي أبعاد. والسر دائما لرسم ال 3D أو بشكل عام الأجسام ثلاثية الأبعاد هو بس إني أعرف باتجاه النور اللي بحدد لي الظل وكيف تدرجات الظل اللي برسمها هاي اللي بدها تدريب أكثر بشي. مرحلة إضافة التفاصيل من المراحل الممتعة جدا جدا. أنا بكون برسم بس بستنى لحتى أوصل هاي المرحلة الثانية. مرات بتحمس وبعطي تفاصيل أو ببدأ برسم التفاصيل قبل ما إني أكملها،
وهذا بيكون بس من الحماس الزايد يعني. انتوا عاملين فولو على الانستغرام؟ اعملوا فولو هناك لحتى تشوفوا أعمالي الفنية المختلفة، وتشوفوا كمان شو آخر شغلات جديدة بعملها أو بجيبها بالعالم الفني طبعا. وكمان لا تنسوا تشاركوا بمنتدى قناة اليوتيوب أو الكوميونيتي بار. بالكوميونيتي أنا كتير بنزل استبيان بخصوص الحلقات القادمة. هذا الاستبيان كنت منزلته من فترة، وكان الاختيار الأكبر لرسم البورتريه. كانت الخيارات الثانية هي رسم الطبيعة، وكان في كمان رسم الحيوانات زي الحصان. وقبل هيك كمان نزلت استبيان عن نوعية الفيديو سواء كان بالأكريليك أو بالمانجا، وكنت كمان حابة أرسم بالمائي. فبحسب انتو آرائكم معي أنا ممكن أختار المحتوى. لذلك لا تنسوا تشاركوا بمنتدى القناة، وكمان بحسابي الانستغرام لأني كمان بنزل هناك أحيانا تصوير، أو بنزل صور من وراء الكواليس تتعلق بفيديوهات اليوتيوب. ممكن تشاركوني رسوماتكم، اعملوا لي تاج وفولو، وبس أنا بشوف التاج بعدين وبحاول إني أجمع الرسومات بحيث أعرضها كلها بفيديو واحد، وهي تطبيق لفيديوهات الأكريليك بالقناة. وإجا دور الخطوة السحرية، وهي إضافة اللون الأبيض للعيون يلي بتعطيها لمعة وبتخلي العين حيوية أكثر. بحب هاي الخطوة كتير، دايما بتحمس لإلها لأنه فعلا نقطة بيضة صغيرة كتير بتفرق، وكتير بتضيف لمسة حيوية للوحة. هذا الجزء من الفيديو ما في شرح كتير عن استعمال ألوان الأكريليك. الجزء الأول شرحت فيه بالتفصيل كيف أتعامل مع اللون، ومتى ممكن أخلي الفرشاة مبللة ومتى ممكن أخلي البلل قليل عليها. لذلك بنصحكم تحضروا الفيديو الأول وتركزوا مضبوط بالشرح، وهذا الفيديو هو التكملة. لذلك الاثنين فيديو كتير مهمين. بوزع بنفس الإضاءة وبحاول أعدل إضاءة الوجه بشكل عام. كنت متمنية لو تكون الفرشاة أرفع من هيك، بس هي أرفع فرشاة قدرت يعني أخدها. وفي جهة اليمين من ناحية الخلفية بحاول أدمج الأبيض شوي، لأنه حسيت بأنه وجهها الجهة اليمين من طرف إيدي يعني مش كتير مبينة فاصلة عن الخلفية. تقريبا أنا هيك بالمرحلة النهائية من الرسمة. ممكن تختاروا أي رسمة بتحبوها، وبس بتكونوا فهمتوا الخطوات اللي حكيتها فبيكون كتير سهل لإلكم. وهيك بكون خلص فيديو اليوم. بتمنى منكم لايك إذا عجبكم الفيديو، وإذا كنتوا جداد اشتراك في القناة. لا تنسوا كمان تضغطوا الجرس لحتى يوصلكم تنبيه بكل فيديو بنزل. دائما أنا بحاجة دعمكم ودعواتكم. شكرا كتير لكم. بشوفكم في فيديو قادم إن شاء الله. نسيت أسألكم، شفتوا الجولة بركن الرسم ببيتي؟ روحوا شوفوا الفيديو كتير حلو، وبشرح فيه عن أدوات فنية ممكن تلاقوها بأي مكان، وكمان روابط الأدوات الفنية اللي استعملتها.